اللهم صل على محمد وآل محمد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام. وأتوب سب مل کے کہیں استغفر اللہ ربی واتوب الیہ. عزیزوں، پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرنے کے لیے آئے ہیں. ایک بار مل کے کہتے ہیں پروردگار ہم گناہ کر کے آ گئے. میرے اللہ تیرا گناہگار آ گیا. پروردگار یہ تیرا مہینہ رحمت و مغفرت کا مہینہ ہے. میرے اللہ میرے گناہوں پہ نظر نہ کرنا. میرے اللہ میری کمیوں پہ نظر نہ کرنا. تو رحمان و رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھ جیسا کوئی نہیں ہے. میرے اللہ اگر تو نے بھی ہمیں گناہوں کی وجہ سے ٹھکرا دیا تو ہم کس کے در پہ دست سوال لے کر جائیں گے. آئیے مومنین اکرام، دعائے افتتاح پروردگار کی بارگاہ میں اس دعا کے ذریعے اپنی حاجتیں، اپنی آرزویں پروردگار کے سامنے رکھتے ہیں، اپنی مشکلات کو پروردگار کے سامنے رکھتے ہیں. بہت عظیم دعا ہے، بہت معنی خیز دعا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی افتتح الثناء بحمدک وانت مسدد للصواب بمنک وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثرتي. اے بخشنے والے، اے مہربان، میری خطا معاف کر.
देने वाले, दुआओं को पूरा करने वाले, ऐ रहीम मेरी दुआ कबूल फरमा। फकम या इलाही मिन कुर्बतिन कद फर्रजतहा व हुमूमिन कद कशफ्तहा व आथरतिन कद अक़लतहा व रहमतिन कद नशरतहा وهلقت بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يداه الذي لا تنقص خزائنه ولا يزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما. إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيما وغناك عنه قديم. وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وسفحك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطاي وعمدي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منه. الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك. فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك ولعل الذي يبطأ عني هو خير لي
علمك بعاقبة الأمور فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي میرے اللہ میرے معبود میرے پروردگار میں نے تیرے سوا کوئی مولا نہیں دیکھا جو میرے جیسے پست و ذلیل و گناہگار پہ رحم کرے میرے اللہ تجھ جیسا کوئی کریم نہیں ہے یا رب انک تدعونی فاولی عین میرے اللہ تو مجھے بلاتا رہا میرے بندے آجا میں نے تیرے لیے دسترخوان رحمت و مغفرت سجا دیا لیکن میرے اللہ میرے گناہوں نے تیری رحمت تک نہ آنے دیا میرے اللہ آج میں اپنی سب مشکلات لے کر تیرے حضور میں آ گیا ہوں میرے اللہ مجھے میرے گناہوں کی وجہ سے خالی ہاتھ نہ پلٹا وتتحبب إلي فأتبغض إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك كأن لي التطول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعاذبه قهر بعزته العزة وتواضع لعظمته العظمى فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا عاصيه ويعظم النعمة علي فلا أجازيه
فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله میرے اللہ تیری ذات وہ ہے جس کا رحمت کا دروازہ اپنے بندوں پہ بند نہیں ہوتا میرے اللہ تیری ذات وہ ہے جس سے سوال کرنے والے خالی نہیں پلٹتے جس سے امیدوار مایوس نہیں ہوتے میرے اللہ اس شب مبارکہ میں یہ مومنین تیری بارگاہ میں اپنی حاجتیں لیے بیٹھے ہیں اس لیے کہ تیری ذات وہ ہے جو مانگنے والے کو خالی نہیں پلٹاتی میرے اللہ یہ مومنین و مومنات جو حاجتیں لیے بیٹھے ان کو پورا فرما الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويدع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك
اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين، عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبع العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين. وصل على سبتي الرحمن وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله داعي إلى كتابك القائم إلى كتابك والقائم بدينك. أستخلفه في الأرض كما استخلف الذين من قبله كما استخلفت الذين من قبله. مكن له دينه الذي ارتضيته له أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه واعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة.
اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم المم به شعثنا واشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وأعزز به ذلتنا واغن به عائلنا واغض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة ما لنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا میرے اللہ اس دعا کے آخر میں یہ جملے کہہ کر تجھ سے سوال کرتے میرے اللہ ہم تجھ سے تیرے ولی کے ذریعے سے مدد چاہتے میرے اللہ ہم مدد چاہتے دشمنوں کی زیادتی پر اور اپنے عدد کی کمی پر میرے اللہ تیرے ولی کے ذریعے سے زمانے کے فتنوں سے نجات کے طلب خواہ میرے اللہ یہ جو موذی مرض چل رہا ہے یہ جو وبا چل رہی ہے آج انسانیت بلک رہی ہے میرے اللہ عالم انسانیت کو اپنے اس ولی کے ذریعے سے اس بلا سے محفوظ فرما اللہ یہ مومنین تیری بارگاہ میں بیٹھے ہیں اپنی اپنی حاجت لیے کسی کے یہاں کوئی بیمار ہے کوئی مقروض ہے کوئی کاروبار کے حوالے سے پریشان ہے کوئی اپنے بچوں کے زندگی کے مراحل کی وجہ سے پریشان ہے کسی کے سامنے اپنے جوانوں کے کاروباری مسائل ہیں کئی پر شادیوں کے مسائل میرے اللہ ہمارے جوان جہاں جہاں بھی جس مرحلے میں بھی محنت و زحمت کر رہے ہیں الہی ان سب کو ان کے زندگی کے نیک مقاصد میں کامیابی عطا فرما وغیبت ولینا وکثرت عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا
فصل على محمد وآله وأعنا على ذلك بفتح من تعجله وبضر تكشفه ونصر تعزه وسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.